تعالوا تعالوا. سنتين داير بيدور مطبق بحياتك. تعالي شوف هذا شلون مطبق، هذا هيك. ليش خليته هيك اني؟ ليش؟ حتى من يجيك ابو مصلحة والمقاول والمهندس ما يقول لك هاي ليش نازله وهاي ليش صاعده. شوف جيبها من فوق، مسح على حسب الرسول. عشان ايدك استاذ. هاي شنو؟ شوف القصات السنتيم جاي يطلع عندنا. تعال شوف، تعال شوف، شوف وين ربع سنتيم. هذا الشغل ادق التفاصيل جاي نشتغل فيه، ادق التفاصيل. باوع تعال تعال شوف ايش قد. باع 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 باع. شوف كلهن، شوف شوف اذني كلهن بعدهم ما مشتغلهن. اذني شوفهن باع وينها؟ باوع شلون فارغات ذني؟ هاي النجوم فارغات. حتى راح اشتغلهم. شاركونا المقطع، شاركونا منو اللي عنده بلد، منو اللي عنده مقاول، العفو مواقع، شاركوا خلي يشوف الشغل ويشوف الابداع. شايف هاي باب الصاله عنده؟ شايف اذا بالدخوليه ايش راح تصير؟ ايش راح تعطي من جمالية ولمسه بسيطة؟ تحياتي لكم، اخوكم بلال الزين. اقطع. لا تنسونا بالاشتراك والمتابعة.